علاش ما عندكش التصويره ديالك فاش كنتي صغير؟ دابا انا هنا ملي كنت quand j'avais 15 ans وقيلا ولا 16، تعرض منزلنا للسرقه. ايوا لا، هادو اللي كانوا سامرين على الدار شافوا الوالد نزل مشى للخدمه، شافوا الوالدة غادي دات خويا وقيله داك الوقيته l'école، كان ماشي جوية ديال 10 الصباح ولا شي حاجة بحال هكا. ايوا صافي، هما جاو قضاو الغرض، فهمتيني، ودخلوا شفروا. وخملوا. الوالدة كانت كتحط الفلوس في واحد تخبيهم. تحت واحد ليزار في البلاكار، وتحت ليزار الاخر كاين لالبوم التصاور وداك الشيء، فهمتيني، داك التصاور، فهمتيني، باش كيبقاو مخبيين عاوتاني، فهمتيني. جاو هاد الشفاره هزوا داك الشيء، ما جايش équipés، ما يخشوا في شي صاك، فهمتي، هزوا داك الشيء بحال هكا. دابا ملي كان غادي شفاره بلديين. هذاك ليزار اللي فيه الفلوس والذهب، والاخر فيه تصاور وشي وراق وشي لعيبة بحال هكا. هزوا داك الشيء وداوه. ما عرفتش شنو دار. المهم يمكن ملي جاي يجمع، دابا جاي هذاك خفيف هو يلوحو. دابا الوالد ملي جا للدار ولقى الباب مفروعه، فهمتيني، وهذا وهذا، وخرج، فهمتي، كيقلب، اول حاجة غيدير بحال هكا ويبان ليه واحد ليزار ديالنا. جمعوا، حلوا، لقى الذهب والفلوس. طلعوا للدار هذوك شفاره، لاحوا هذاك ديال الفلوس وداو هذاك داو ديال ليزار لالبوم اللي فيه التصاور. ليزار. خلاونا بلا تصاور.